السلام عليكم، معكم انس، مرحبا بكم في الفيديو الثاني. في الفيديو اللي قبل درنا واحد l'introduction على Vue.js، شفنا Vue.js لاش كيصلاح، شنو الحوايج اللي نقدروا نديرو به. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كيفاش نقدروا انستاليو Vue.js وشنو هما les dossiers و les fichiers اللي كاينين عندنا في l'application ديالنا. اول حاجه، باش نقدروا اننا نديرو l'installation خص يكون عندنا واحد من les package managers déjà كاين، يا اما ال npm، يا اما yarn، يا اما pnpm، وكاينين بزاف. انا كنستعمل npm لحقاش كيبان ليا هو اللي مزيان في هاد الساعه. donc باش نانستالي npm كنستعمل nvm اللي كيخليني نختار اي version ديال Node.js بغيت وديال npm كذلك. انا كنختار ديما stable، نقدر ندير installation ديال اخر version stable ديال Node.js وهي 25. donc مورا ما تانستالينا la version، اول شي غندير nvm use stable وغادي يعطيني la version 25. كيفاش غادي تقدروا تانستاليو nvm؟ غادي نخلي لكم واحد la documentation في la description. مورا ما انستالينا la version اللي بغينا ديال Node.js، كنجيو كنديرو npm install او لا create، عفوا، vue @latest. شنو كنقولو هنا؟ كنقولو créer لينا un projet Vue.js وجيب لينا اخر version ديال Vue.js. اخر version كما كتشوفوا هي 3.18.2. من بعد كندير OK، كنعطي السمية ديال ال projet ديالي. مثلا حنا غنديرو Vue project كيف ما عطيناهما. الا درت entrée par défaut غادي يعطيني Vue project، الا ما درتش هذاك الشيء، نقدر ما درتش entrée، نقدر نكتب السمية اللي بغيت. donc la formation ديالي كيما قلنا بانها غتكون basée على Composition API، ولكن ما فيها باس نزيدو حتى TypeScript باش تكون ال formation ديالنا فيها TypeScript plus la Composition API. هنا نقدروا نختاروا بزاف ديال les plugins اللي نقدروا انستاليو، بحال JSX support، بحال ال routers باش كيجيرينا les routes et cetera. عندنا ال Pinia اللي كيجيرينا les states، وعندنا Vitest pour les tests unitaires، وعندنا end-to-end testing، عندنا le ESLint اللي كيجيري، اللي كيشوف لينا les erreurs في الكود ديالنا، وال Prettier اللي كيشوف لينا ال formatage ديال الكود. بالنسبة لي انا اللي utile في هاد ال formation هادي، عندنا TypeScript وعندنا Prettier باش فورماتينا le code ديالنا. بالنسبة للاخرين غادي نقدروا نشوفهم في des formations اخرين، mais هاد ال formation ديال Vue.js هي formation fondamentale اللي غادي نشوفو فيها غير الاساسيات ديال Vue.js. donc هنا كاين عندنا واحد features اللي غيجيو من بعد، ولكن دابا حاليا expérimental، donc ما نقدروش نخدمو بهم. donc هنا تزاد لينا le projet. مورا ما تزاد le projet كنتبعو هاد les étapes اللي كاينين عندنا هنا. ماشي بالضرورة ديرو ال format، ولكن حنا غادي نديروه. اول حاجة كنديرو Vue project، كنديرو npm install. علاش كنديرو npm install؟ باش يجيب لينا كاع les dépendances اللي كاينين هنا في ال package.json اللي هما هادو. مثلا عندنا هنا les dépendances Vue.js، وعندنا les dépendances اللي عندهم علاقة ب TypeScript، les types et cetera. مورا ما درنا ال npm install، donc تزاد لينا node modules اللي فيه جميع les dépendances اللي غنحتاجو في هاد l'application Vue.js، وتزاد لينا هاد ال package-lock اللي كيعطينا les versions ديال دوك les plugins اللي تزادونا اولا ديال دوك les dépendances. مورا ما درنا هادشي نقدرو نديرو npm run dev. فاش كنديرو npm run dev كنجيو كنكليكيو على هاد le lien هذا، وهنا كتكون l'application ديالنا Vue.js. هادي اول page اللي كاينه عندنا في Vue.js، وهي واحد la page اللي كتجي par défaut، donc اللي غادي نبدلوها من بعد. باش نعرفوا la structure ديال les dossiers ديالنا، اول حاجة هنا VS Code هذا. ما نحتاجيش نهضرو عليه. هذا عبارة عن واحد le dossier اللي كي créer لينا l'éditeur de texte ديالنا. عندنا ال node modules اللي قلنا بانه فيه les dépendances. عندنا ال public فين كنقدروا نحطو des images ولا des icônes ولا des fichiers CSS اللي بغيناهم يكونوا exposés، يعني يقدر اي واحد يدير par exemple /image.img، تخرج ليه l'image اللي حنا حطينا في هاد le dossier هذا. عندنا le dossier src، وهذا هو اللي غنخدمو فيه بزاف. حتى public نقدروا نخدمو فيه بزاف، ولكن في الاغلب الاحيان كنخدمو في ال src فين كاين les assets، فين كنقدروا نزيدو ال CSS ديالنا plus les fichiers اللي ما كنبغيهمش يتيكسبوزاو. donc l'assets مع ال public تقريبا نفس الحاجه، غير هادو privés، الاخرين publics. donc voilà، عندنا ال components فين غنكريو les composants ديالنا. فاش كيكون كنا انستالينا ال Vue Router، كان غيزيد لنا واحد le dossier اخر سميتو views فين كيكونوا les pages، ولكن بما انه كما قلنا هاد la formation c'est juste pour les fondamentaux، غادي نبقاو مع la base de base. donc عندنا ال app.vue، هذا هو le composant principal. علاش كنقول لكم composant principal؟ لحقاش اول composant كنعيطوا عليه هو هذا، هو الاخر. كيفاش كنعيطوا عليه؟ كنعيطوا عليه من هاد ال main.ts. هاد ال main.ts هو اول fichier كيتقرا لينا، هو اللي كيكرينا l'application، اللي كيمونطي لينا l'application Vue.js. donc كنجيبو هنايا هذاك ال app.vue، كنكريو l'application، كنعطيو ال composant، كنقولو ليه مونطي لينا هاد l'application، هاد le composant Vue.js في هاد ال ID هذا اللي هو app. ال ID app فين كاين؟ كاين في ال index.html اللي هو هذا. donc شنو كيدير لينا هنايا؟ Vue.js كيستعمل JavaScript باش انه يموديفي لينا في l'intérieur ديال هاد le div اللي عنده ال ID app. وكما كتشوفوا كنعيطوا على ال main.ts اللي هو هاد ال fichier هذا. عندنا هنايا package.json كنا دوينا عليه، قلنا بانه فيه dépendances. عندنا README كيجيب لينا كيفاش غادي نانستاليو l'application ديالنا et cetera، وكيفاش نقدروا نرانيو وكيفاش نبيلديو. وفي الاخير كيجي عندنا le fichier vite.config.ts اللي هو le fichier responsable على le build ديال l'application، كيف ما كيقدر انه يطلع لينا un serveur. وكما كتشوفوا هذا ال serveur هو local، اللي كيكون في ال local bien sûr، كيعطي لنا واحد le port اللي كنقدروا اننا ندخلوا به l'application web ديالنا. وفاش كنكليكيو على le lien كيعطينا هاد la page.